هذا هو الموضوع ديالنا. غادي نقول لك بالضبط علاش يعتمد الاستاذ باش ينقطك، وكذلك شنو هما الاغلاط اللي تيديروا بزاف ديال التلاميذ واللي نتمنى انك انت ما غادي ديرهمش. يلا سي بارتي. التنبيه الاول اللي تنعطيو الاستاذ المصحح انه خصو يقبل اي جواب منطقي، جواب صحيح بيان سور ومنطقي. شنو المعنى زعما ديال منطقي؟ انني انا مصححه ماشي اوبليجي نعتمد على داكشي اللي كتبوا ليا في الورقه التصحيح اللي عطاوني اللي قالوا لي تبعيها باش نقول ايه راه صحيح ولا غلط. صافي داك التلميذ مثلا بوغ كالكولي ان كومول مشالو من هاد الجهه ولا مشالو من هاد الجهه واحده اخرى، اللي مهم هو ان اللي كتب صحيح منطقي ou bien sûr عنده علاقه بلا ماتيير ديالنا. دونك با بروبليم اون اكسبت توت ريبونس لوجيك، وهذا الشيء ماشي غير في الكونطابيليتي، في جميع المواد. التنبيه الثاني ان وهنا تنبه ان الاستاذ خصو فاش يبغي يصحح لو جورنال سيتادير لي زارتيكل دو جورنال، اي ارتيكل خاوي ما فيهش لو مونطون صفر. صافي دير كو انت الا كنتي حافظ دي كونطابيليزاسيون وجيتي واستفتي ليا دوك لي كونطابيليزاسيون بلا مونطون بلا علاقه مع شنو حسبتي، اوتوماتيكمون سي زيرو. لو تحط لي 20 ارتيكل صحيحين ولكن بلا مونطون سي زيرو. التنبيه الثالث هي اننا اساتذه تنصحوا ما خصناش نعطيو العصا للتلاميذ جوج المرات. سيتادير قلت لك حسب لي الدوطاسيون ديال الماتريال ترونسبور، حسبتيه غلط انا نعطيك عليه الصفر. جيتي للجورنال باسكو تعرف الدوطاسيون دائما تبعها لا كونطابيليزاسيون، جيتي للجورنال حطيتي ليا لو مونطون اللي حسبتي اللي هو غلط، مالغري انه غلط غنحسب لك الجورنال صحيح اذا استوفى جميع الشروط. اوكي بوركوا؟ لان ما يمكنش نعطيك العصا في الكالكول ونعطيك العصا في الجورنال ونقول لك عمر لي الطابلو دي زامورتيسمون وتحطوا لي عاوتاني غلط في الطابلو دي زامورتيسمون عاوتاني نعطيك عليه العصا. نو سي با لوجيك، الحقيقه ماشي منطقي. داكشي علاش تنحسبوا ارقام غلطه وتنحسبوها صحيحه، هي خصها تكون انت اللي حسبتيها، صافي دير كاينه كيلكو بار، ثانيا حطها بلاصتها. اوكي الوغ حاجه واحده اخرى مهمه باش نتفاداو هاد لا دوبل سونكسيون، هي انهم تينبهوا الاساتذه انه فاش يبغيو يصححوا مثلا طلبت منك تحسب لي الدوطاسيون، غنصحح الدوطاسيون ونمشي اوتوماتيك ديريكتومون للجورنال نشوف واش ديك الدوطاسيون هي اللي كاينه في الجورنال، ومن الجورنال نمشي مثلا لي كونط شيماتيك، مثلا طلبت منك تحط ان كونط شيماتيك نشوف واش الدوطاسيون اللي درتي في الجورنال هي اللي في الكونط شيماتيك، ونمشي مثلا طابلو دي زامورتيسمون باش نشوف واش الدوطاسيون اللي حطيتي. صافي دير كو انا مصححه باش ما نتلفش خصني نصحح بالتتابع جميع الاسئله اللي عندهم ارتباط بيناتهم باش ما نديرش لا دوبل سونكسيون. داكشي علاش نقول لكم خصكم ولا بد تنتبهوا للجورنال، يمكنكم تربحوا النقاط وكما غادي تشوفوا في لي فيديو اللي غادي ندير على لا كوريكسيون كل حاجه عليها النقطه. دونك يفو بروفيتي، راه يمكن لك تجيب نقطه غير تخربق. اوكي باسكو تو تي كونتي تو، ماشي باسكو الجورنال مونطون عندك غلط دونك كلشي غلط. اوكي التنبيه الخامس هو اننا حنا تنقطوا على 80، سيتادير مثلا في الباريم ديالك قال لك كالكولي لا فالور دونطري دون ايموبيليزاسيون وعطاك عليها 0.5، انا في التصحيح راه غادي نلقى انها راه عليها جوج، راه غادي نقط على جوج. علاش؟ ديك جوج تتعطيني الفرصه انني نعطيك النقطه على اي حاجه كتبتيها. مثلا غتقول لي لو كومول دامورتيسمون ايغال في او فوا تي سور 100 فوا ان كبيره سور 12، في او غنعطيك عليها نقطه، تي سور 100 غنعطيك عليه نقطه، ان سور 12 غنعطيك عليه نقطه، داك الكومول اللي حطيتي غنعطيك عليه نقطه. صافي دير كتلقى الحريه انني ما نضيعكش، لان 0.5 اما صحيح اما غلط، لا سي با كوم سا، كل حاجه كتبتيها تنعطيوك عليها النقطه. داكشي علاش النصيحه ديالي هي انك تكتب لو ماكسيموم، وهذا الشيء ديجا هضرت عليه في دوطخ فيديو، تكتب
لو ماكسيموم، تكتب لو ديتاي، ودائما تبدا بلا فورمول سورس، لا فورمول زعما المعادله الام. مثلا بغيتي تحسب لا فارياسيون دو ستوك، عطاك هو لا فارياسيون قالك حسب لي ستوك انيسيال، فعود ما تكتب لي تو سويت ستوك انيسيال ايكال بشويه عليك، كتب لي عافاك لا فارياسيون تساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال، ياك هكا دير المعادله واستخرج المجهول اللي هو ستوك انيسيال بشويه عليك. علاش؟ لان كل حاجه غتربح عليها نقطه. اوكي، تنابه لواحد الحاجه اللي تلقاها بزاف، مثلا غادي تكتب 156600. اوكي 156600، هذيك 156600 طيرتي لا 6 بحال هذه راه خديتها لكم من زعما ورقه واقعيه، راه صفر موش بو غيان فير، ما كانتش، ولكن ما يمكنش حطيتي لي مونطون غلط. انا عارفك راك غير نسيتي 6، ولكن انت هذه مهاره نمتحنوك فيها. الى اي حد مركز، الى اي حد ما تطيرش. تصور معايا دابا هاد التلميذه نتوما لاحظوا في جوج الارقام طير ارقام، دونك هادو سي دي زيرور ا نو با كوميتر. الله يخليكم. حاجه وحده اخرى غنبهك ليها، هي ما عندك علاش تنوض تجاوب على اسئله ما مطلوباش منك، ولا تبرهن على حسابات ما مطلوبينش منك. مثلا قال لك دير ان بلان دامورتيسمون، ما قالكش برهن على لي كالكول، كون قال لك جوستيفي لي كالكول انا متفقه معاك. بحال دابا انا فاش نصحح تلقى مثلا جوج ديال الصفحات هي برهانات الحساب ديال بلان دامورتيسمون. اللي ما قالك جوستيفي عرف راسك راه ما غنعطيك عليه حتى نقطه، عمر ليا حتى 4 الصفحات. دونك تنابه الا قالك جوستيفي لان لا جوستيفيكاسيون تاعي عليها النقطه. بحال دابا تيقول كالكولي دير لا سورتي اون جوستيفيون لي كالكول، راه خصك تكالكولي لو كومول وخصك تكالكولي لا في ان ا، لان هي هاد لي كالكول عندهم عليهم النقطه. دونك نتمنى انك فهمتي الميساج، ما عندك لاش تكتب واحد الحاجه ما مطلوباش منك راه ما غتاخدش عليها النقطه. دونك فوالا وصلنا للنهايه، نتمنى انك استفدتي وان الورقه ديالك تاخذ بعين الاعتبار هاد التنبيهات. كذلك ما تنساوش الا كنتو باقي ماشي ابونيفو. انا مستعده نجاوب على الاسئله ديالكم ونخليو ليا كلشي في الكومونتير. ما تنساوش تابعوني في مون كونت انستغرام، يمكن تلقاو شي حويجات تنفعكم. فوالا جو فو دي او ريفوار ا تري فيت بور اون بروشين فيديو. تهلاو في راسكم.